3 مخاوف بيخلوكي على طول واقفه في نفس النقطه، ان انتي عايشه في حلقه الدايت اللي مش عارفه تخرجي منها، وفي نفس الوقت نفسك ان انتي تخرجي منها عشان تعدي من الشراهه ومن حياه الحرمان. هنعرفه في فيديو النهارده. اهلا بيكي، معاكي دكتور نورهان لطفي، اخصائيه التغذيه الحدسيه ضد الدايت، واللي عن طريقها بساعدك ان انت تخلصي من الشراهه، الجوع العاطفي، تخلصي من حياه الدايت والحرمان، وتعيشي حياه صحيه متوازنه. قبل ما نبدا في فيديو النهارده ما تنسيش تعملي سبسكرايب للقناه وتفعلي زرار الجرس عشان يوصلك كل جديد بينزل من القناه بتاعتنا. ايه هي المخاوف اللي عندك اللي دايما مخلياكي على طول بتلجئي لانظمه دايت قاسيه، او بتخافي ان انتي تطلعي شويه بره حته الدايت وبره السايكل بتاعه الدايت، حتى لو السايكل بتاعه الدايت دي فعلا بالنسبه لك في الوقت الحالي مؤذيه وبتاذيكي ومخلياكي على طول عايشه لا مرتاحه لا نفسيا ولا جسديا ولا في اي صوره انت مرتاحه فيها. خليني اقولك ان المخاوف اللي عندك دي مخاوف طبيعيه جدا ان هي تحصل معاكي في الوقت ده. اول خوف عندك واول حاجه عندك الخوف من زياده الوزن، ان انا كده مادام طلعت بره الدايت معنى كده ان انا هرجع ازيد في الوزن وهرجع ازيد اكتر من الاول. ولكن خليني اقولك ان ده بيبقى جزء من رحلة العلاج، ومش شرط ان هو يحصل معاكي، ومش شرط ان هو يكمل وان انا هرجع كل الوزن اللي انا خسيته. لا خالص، على فكرة مش شرط ان ده يحصل، لان احيانا كتير زيادة الوزن اللي بتحصل ده بيبقى اشارة من جسمك ان جسمك بيعمل ريبير لنفسه، ان هو بيرجع تاني يعزز الحرق اللي عنده ويحاول يصلح شوية الحرق اللي عنده. في البداية زيادة الوزن اللي بتبقى موجودة دي ما بيبقاش اصلا كلها دهون، ولكن بيبقى جزء منها مية، لان احنا رجعنا نشويات بشكل معين، رجعنا الحاجات بكميات معينة علشان نبدأ نصلح الحرق تاني. فاول خوف زياده الوزن مش دايما بيبقى حقيقي ومش دايما بيحصل، ولكن فكره ان هو الوهم ده سجنك لحد دلوقتي في حته الحرمان. طب ما انتي برضو ارجعي اسالي نفسك السؤال، طب ما انا بعمل الدايت وبحرم نفسي ولا بخس وكمان بزيد احيانا، وبيحصل عندي نوبات من الشراهه الشديده الزياده عن اللزوم وبرجع اتخن تاني. طب ما انا من الاول اسيب الكلام ده كله، ومحتاجه ان انا احله من الجذور بتاعته. تاني خوف عندك وهو ان انتي هتفقدي السيطره على كميات الاكل اللي انتي بتاكليها، وهتاكلي كميات مرعبه من الاكل. خليني اقولك ان ده مش بيحصل. ليه مش بيحصل؟ لان انتي بترجعي لجسمك الثقة والامان اللي انا اتكلمت عليهم في الفيديو اللي فات، بترجعي له تاني الثقة ان هو يرجع يثق فيكي، واحساس الامان ان مجرد ان الاكل موجود حواليكي، وان مفيش حد حرمك من حاجة، وان انتي ما عندكيش حتة الناو اور نيفر، ان انتي يا اما هتاكلي الاكل دلوقتي يا اما مش هيبقى موجود، لا هو موجود في اي وقت من الاوقات. الطريقة دي بتخلي عندك شوية نوع من انواع الامان ان الاكل ده كده كده موجود، فلو انا محتاجاه هلاقيه وهعرف اكله، لو انا مش محتاجاه مش هاكله وعادي بالنسبه لي زيه زي اي اكل. فالخوف ده برضو بيبقى خوف سجنك من ضمن المخاوف الكتير اللي بتبقى عندك وقتها. وهنا نرجع تاني للمنطق، انتي في وقت الدايت كان بيبقى دايما عندك حالة الشراهة وحالة الناو اور نيفر، ان انتي هتفقدي السيطرة وان انتي هتاكلي كل حاجة. طب ما انتي اوريدي وانتي بتعملي الدايت كنتي بتاكلي كل حاجة وبتفقدي السيطرة مرة واحدة، وبالعكس كمان انتي بتخشي في نوبات شديدة جدا من الشراهة وبتاكلي كميات كبيرة جدا وكميات مرعبة جدا، جسمك اصلا مش محتاجها ومش محتاج الكميات دي كلها. الكميات دي كلها انتي بتاكليها من احساس الخوف، احساس الخوف من الحرمان، احساس الخوف ان انتي مش هتقدري ان انتي تاكلي الاكل ده تاني
فدايما عندك احساس الخوف، واحساس الخوف ده هو المحفز للشراهه اللي بتجيلك. ولكن لما بنسيب رحله الدايت دي وبنبدا رحله الحرمان، وبنبدا شويه بشويه ان احنا نرجع تاني نرجع الثقه لجسمنا، جسمنا بيبدا ياكل بطريقه متوازنه، لان جسمنا مش بيبقى دايما في حاله توتر دايم. حاله التوتر الدايم دي اصلا من ضمن الاسباب الاساسيه اللي بتخليكي ان انت تاكلي كتير، لان انت على طول سكر الدم عندك عالي، احساس الجوع عندك عالي نتيجه التوتر الزايد بسبب الدايت. تالت خوف عندك وهو ان اكلي كله مش هيبقى اكل صحي اطلاقا، وان انا هقعد اكل شيبسي وبرجر وهاكل ماكدونالدز طول الوقت، وهاكل ايس كريم طول الوقت، وهاكل حلويات طول الوقت. ولكن ده برضو مش بيحصل. ليه؟ لان اصلا الطريقة دي او حالة الشراهة اللي كانت بتجيلك على الاكلات اللي زي دي كانت بتيجي بسبب الحرمان. انا معايا حالات كتير جدا كان عندهم دايما الشراهة دي موجودة على اكلات كتير قوي، ولكن مجرد ان احنا سمحنا ان الاكلات دي بقت موجودة عادي ما بقوش يروحوا لها اصلا. خلاص هي بالنسبة لهم فقدت الهالة اللي حواليها وفقدت الشغف اللي حواليها، لان هم عارفين ان هم يقدروا ياكلوها في اي وقت هم عايزينه. الاحساس ده بيخلي عندك برضو نوع من انواع الامان، ان انا هقدر اكلها في الوقت اللي انا عايزاه. فمن باب اولى ان انا اغذي جسمي بطريقة صح، ان انا اشبع جسمي باكل متوازن، ولو وقتها احتجت الاكل ده بقدر اكله، وبقدر اكله بوعي. يعني ببقى مراقبة انا باكله ليه، ايه الاحساس اللي بيجيلي منه، ايه الاحساس اللي انا بستمتع بيه وانا باكل الاكلات اللي زي دي. فوقتها انا مش باكل الاكل والسلام. ولان احيانا كتير احتياجك للاكلات اللي زي دي بيجي زي ما قلنا بسبب الحرمان منها، وبسبب سكر الدم المنخفض جدا اللي بيخليكي ان انت تروحي للحلويات بشكل كبير علشان انت عايزه تشبعي، او جسمك جعان، او جسمك ناقصه اصلا سكر بسبب الدايت او بسبب الحرمان الزايد عن اللزوم اللي انت بتبقي فيه. فبكده احنا فسرنا الثلاث مخاوف اللي عندنا، وان الثلاث مخاوف دول كلهم الاصل فيهم اصلا الدايت اللي مخليكي ان انتي حاطه زي ما نقول فيك رولز او فيك كنترول، ان انتي كل ما بتحاولي تسيطري اكتر بالدايت كل ما بتفقدي السيطرة اكتر. ولكن لما نشيل الرولز دي، نشيل القواعد دي، نبدأ ندخل واحدة واحدة ان نعزز الثقة في جسمنا، ووقتها جسمك بيرجع تاني يتعامل بطريقة متوازنة زي الاطفال بالظبط لما بتاكل لما بتجوع وتوقف اكل تلقائيا لما تشبع. لما بنرجع للطريقه المتوازنه دي جسمك بيبدا يتعامل عادي، وهرموناته بتبدا ان هي تتعامل عادي وترجع طبيعيه من اول وجديد. علشان ترجعي الثقه دي، ترجعي الكيمياء تاني في جسمك انها تبقى مظبوطه، انا عملتلك تحدي ال7 ايام. تحدي ال7 ايام في 4 خطوات. ال4 خطوات دول هننفذهم خلال 7 ايام، وخلال الورشة الاونلاين المباشرة هشرح لك فيهم ازاي تقدري ان انت تعملي التوازن ده وترجعي كمية جسمك ان هي تتصرف بطريقة طبيعية من اول وجديد. انتظروا ورشة مختلفة تماما علشان تخلصوا من الدايرة ومن الحلقة المفرغة دي، ان انتوا تستحقوا ان انتوا تعيشوا حياة طبيعية. رابط الحجز موجود في الديسكريبشن بوكس تحت، والاعداد محدودة جدا علشان اقدر اركز مع كل حالة موجودة في البروجرام ده وفي التحدي ده، علشان اقدر اخليكم كلكم توصلوا لنفس النتيجة اللي هي تطلعوا بره دايرة الدايت. ده كان فيديو النهاردة. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم وان انتوا تكونوا استفدتوا على قد ما تقدروا. ولو عجبكم الفيديو اعملوا لايك للفيديو واعملوا سبسكرايب للقناة وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم كل جديد من القناة، واشوفكم في الفيديو الجاي.